بصي يا ست الكل، النهاردة مش بنعمل أي طاجن. النهاردة بنعمل كفتة طرية ومتبهرة صح، خضار متشوح على أصوله، وبشاميل كريمي ناعم بيغطي كل ده بحب. يلا بينا نبدأ خطوة خطوة. نجهز الكفتة. في طبق واسع نحط نص كيلو اللحمة المفرومة. أهم سر هنا إن اللحمة ما تكونش خالية من الدهون خالص، علشان لو ناشفة هتنشف في الفرن. نضيف البصل المبشورة، بس خلي بالك لازم تعصريها كويس جدا من ميتها علشان الكفتة ما تفكش منك. نحط الملح، الفلفل الأسود، بهارات اللحمة، الكزبرة الناشفة، ورشة جوز الطيب الصغيرة اللي بتفرق جدا في الطعم. نقلب بقى بإيدينا كويس جدا، وندعك اللحمة كأننا بنعجنها لمدة 3 دقايق على الأقل. السر هنا إن العجن الكويس بيخلي الكفتة متماسكة وطرية. لو حسيتيها ناشفة سنة، ممكن تضيفي ملعقة مية ساقعة أو لبن. نغطيها ونسيبها ترتاح في التلاجة 10 دقايق. دي تكة مهمة علشان تمسك نفسها في الفرن. نشكلها كرات أو صوابع. لا رفيعة قوي ولا تخينة قوي علشان تستوي صح. نستنى الزيت يسخن كويس على نار متوسطة. السر هنا إن الزيت ما يكونش بارد علشان الكفتة ما تفكش، وما يكونش نار عالية قوي علشان ما تتحرقش من بره وتفضل نية من جوه. ننزل الكفتة واحدة واحدة من غير ما نزحم الطاسة. نسيبها تتحمر على كل جنب حوالي 3-4 دقايق لحد ما تاخد لون ذهبي جميل. مش لازم تستوي 100% لأنها هتكمل تسوية بعدين. نطلعها على مناديل مطبخ علشان تتصفى من الزيت. لو خايفة تفك، دخليها الفريزر 10 دقايق قبل التحمير علشان تمسك نفسها. نجهز الخضار. في طاسة على نار متوسطة نحط ملعقة زيت. أول ما يسخن نحط البصل الجوانح. نقلبه بالراحة لحد ما يطرى ويبقى لونه ذهبي خفيف مش محروق. نضيف الفلفل الأحمر والأخضر، رشة ملح خفيفة جدا. نشوحهم دقيقتين 3 بس، مش عايزينهم يستووا زيادة علشان يفضل فيهم قرمشة خفيفة وطعم حلو. نطفي النار ونسيبهم على جنب. نيجي بقى للبشاميل الكريمي. في حلة على نار متوسطة نحط الزيت أو الزبدة. أول ما تسخن نضيف الدقيق. نقلب باستمرار. أهم خطوة هنا التقليب المستمر، مش عايزينه يغمق قوي. نبدأ نضيف الحليب الدافي تدريجياً. نضيف الملح والفلفل ورشة جوز الطيب. نقلب لحد ما يسيحوا تماماً ويبقى البشاميل ناعم ولامع. لو حسيتيه تقيل زيادة، زودي ربع كوب لبن سخن وقلبي. التجميع. نجيب الطاجن. أول طبقة نحط شوية من الخضار، نضيف بعدها طبقة من البشاميل. نرص الكفتة فوق البشاميل. نضيف بشاميل تاني. لو حابة تزودي لمسة حلوة، ممكن رشة جبنة بسيطة بين الطبقات. في الآخر نرش كوب الموتزاريلا على الوش. الفرن. ندخل الطاجن فرن سخن مسبقاً على 200 درجة في الرف الأوسط. يسيب من 20 ل 25 دقيقة تقريباً. لو عايزة وش دهبي قوي، شغلي الشواية آخر دقيقتين بس وخلي عينك عليه. أول ما يطلع ما تقطعيش على طول، سيبيه يهدى 10 دقايق علشان يمسك نفسه ويتقطع مظبوط. وهنا بقى هتلاقي كفتة طرية من جوه، بشاميل كريمي ناعم، وطبقة جبنة ذهبية بتشد وتفرح القلب. جربيها وقوليلي رأيك، وما تنسيش تعملي لايك للفيديو وتشتركي في القناة علشان كل يوم معانا وصفة جديدة وطعم يحلي يومك يا ست الكل. كان معاكم تيسير أبو دهب.